مش الحال شباب؟ تاخذ اول شوط؟ ريحنا. نعيد الشوط الاول 10 بس. تذكروا اول واحد؟ الشوط الاول 10 بس. انا ليك انا مش هريح من هدول، قلت له مازن يطلع اخر شيء. نعيد الشوط الاول على السريع على السريع، سكروا الباب. سمير ريح. اول واحد كنت عم تمشي فيه هيك وهيك. انا واحد. هاي ليش واحد؟ 3 2 تصوير roll 5 4 3 2 قوس. ابو رواد معنا انت. واحدة ثانية قوس انت عم كمان قوس. ابو رواد ما عم بقول لك مالك. ابو رواد ما عم بقول لك انت معنا حاطط بارود. لا المحرم. roll. إشارة منك أستاذ. ايه في حدا يوقف ورا الشبكة؟ معقولة تاخذها هي و مين في ورا الشبكة؟ مو باينين. قيم النظارة بس. 5 اطلع من عندك. 4 3 حطوا شباب. 2 ليك انا مقوس هذا. دقيقة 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 حبيبي، لهنيك بدك تقوس. بعرف. الو ورا سدير. لهنيك لهنيك. لا 3 2 إعادة. ارجع ارجع عسكري ارجع ارجع. إعادة. بس من عندك من عندك. 3 بس بس 5 4 3 كوت 2. يلا في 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 5. هو انا بعتبره عم نصور عرفون. نعم ايده كثير قريبة على ما عليه ما عليه. 4 ما بصير شيء، ما بتأثر ما بتأثر. يلا لا 4 3 قوس 2. حرك لي واحد. وين رحت؟ يلا يلا سعيد سعيد بدله. 2 يلا مرة ثانية كمان. يلا ولا يحتاج نص الكعبة. يلا هذا الرجال okay يلا بس ركزوا. جلال جلال، بس شفتي ال iris، بس شفتي ال iris، ال iris. خلص exposure. شوف 5 اخضر من فوق شوي، اخضر. ما في طقطقة، انا واقف. 5 4 لا تضحك مصور. 3 كثير قاسي، لعندي لعندي شوي هيك. 3 2 5 4 بلا صوت، يعني احكي صوت. 3 2 قوي، واحدة ثانية.